السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كلشي في امان الله. كنتمنى لكم تكونوا بالف خير بالصحه والعافيه. مرحبا بكم في شهوة الدار. اليوم ان شاء الله جيناكم بوصفه جديده. بما ان حلول الصيف درنا واحد لاكلاص وقلت علاش ما نشاركوش معكم. وكنشكر بزاف الناس اللي كيدعموني، وكنشكر الناس بزاف اللي كيكتبوا ديك التعاليق الزوينه. اليوم ان شاء الله كيف ما قلت لكم غنوجدوا نديروا انكلاص بالشوكولا وبلا فاني. حنا غنوريكم نعطيكم المقادير ولا المكونات اللي كنحتاجوا ليها. كنحتاجوا هنا الكاس العنبه ديال اللوز، عندنا 2 كيسان ديال السكر سنيده ولا السكر سنيده، عندنا كاس ديال الماء كيف ما كتشوفوا بارد، عندنا هنايا 4 كاس ديال الماء، عندنا هنا 2 ديال لي ساشي ديال الفاني، عندنا هنايا الشوكولا كنقطعوه نوار، نقطعوه ولا كناخذوا بيبيت، المهم شوكولا هكا نوار مقطع. عندنا 3 الوريقات هنا ديال الجيلاتين، عندنا هنايا نص حامضه معصوره، انا نص حامضه معصوره كيف ما شفتوا، وصفيناها وجدناها بحال هكا. عندنا هنا عاشقه اولا معلقه كبيره هنايا ديال الزبده، عندنا هنا 200 غرام ديال الشوكولا شكل لاموس، ولا كنوجدوها بحال ممكن نديروا اي شوكولا تكون عندكم شي شوكولا واجده بحال الشوكولا كتباع في القراعي ولا هذا اللي كتكون دايبه. المهم عندنا هنا واحد 200 غرام واجده ديال الشوكولا واجده، عندنا هنايا نص لتر ديال الحليب بارد، وعندنا هنايا هاد الساشي ديال لا كريم شونتي بودر اللي غنخلطو بالحليب. بقاو معايا باش تشوفوا كيفاش كل حاجه كيفاش غنوجدوها. بسم الله. كناخذوا داك السكر ديالنا ديال سنيده، صافي كنزيدوا عليه داك 4 الكاس ديال الماء، وكنزيدوا عليه نص حامضه، صافي كنخليوه بحال هكايا فوق البوطه. حتى كنحسوا به كيذوب. من بعد كنزيدوا اللوز ديالنا صافي، هكا باش كنصايبوا النوكه ديالنا. هذه هي الطريقه باش كنصايبوا النوكه ديالنا، وكنتسناو عليه. كنبقاو كنحركوا شويه بشويه وردوا بالكم لان السكر كيف ما كتعرفوا كنتسناو عليه بما يطيب. صافي من بعد ملي كيطيب كنخليوه حتى كيجي دوك الفقاعات وكيبقى ينشف بشويه بشويه. كتستناو حتى كتشوفوا كيتبدا يتكاراميليزا. ملي كيتكاراميليزا كيف ما عرفتوا راه كنفرشوا واحد ورق ديال الزبده ولا بابي كويسون وكندهنوه بشويه ديال الزيت. صافي من بعد كنصبوه فوق منه وكنخليوه حتى كيبرد. كنتسناو عليه حتى كيبرد. هانتوما كما شفتوا ها هو دابا بدا كيدير دوك الفقاعات وبدا كيتحمر. صافي غنتسناو عليه حتى كيتكاراميليزا مزيان.
غنبقاو نديرو الماء بشويه بشويه، وردوا البال، بقاو ديروا الماء بشويه بشويه. شفتوا كيبقى بحال هكا السكر كيتحرق، صافي كتبقاو خدامين بشويه بشويه. صافي هانتوما كما كتشوفوا هو ما حدو كيغلى. هنا غادي نقول لكم، انا غادي نتوما كيبقى الاختيار ديالكم. انا غنزيد واحد 200 غرام ديال الشوكولا بيض، بغيت نزيد فيه 250 شوكولا، داكشي تيبقى اختياري. نتوما الا بغيتو تكتفيو به غير بحال هكا وغادي نزيدو عليه الزبده، انا غادي نزيد عليه 200 غرام ديال الشوكولا بيض صافي باش يجيني كراميل لين. صافي غنبقاو عليه بحال هكا حتى غادي نزيدو عليه الزبده. بقاو معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو. صافي هو الكراميل ديالنا زدت عليه 200 غرام ديال الشوكولا بلون كما شفتوا. صافي غنزيد عليه ديك الزبيده وغادي نطفي عليه صافي ونخليوه يبرد، كيجي رائع. انا الشوكولا بلون كيبقى اختياري، ماشي ولا انا درت لكم، انا زدت فيه شوكولا بلون. تقدروا نتوما الا بغيتو تخليوه غير بالسكر والماء، لان غير غنديكوريو به. ما درتش فيه الحليب، درت فيه داك الشوكولا بلون باش يعطيني غير داك النكهه ديال الحليب. هادشي اللي درتو. صافي هادشي اللي كاين. بغيتو تخليوه غير بالماء لان حنا غير غنديكوريو به لا كلاص ديالنا. صافي هكا كيجي رائع. حتى هو بغيتو تزيدو نتوما شوكولا بلون زيدوه، انا زدتو باش كيعطيني هذا اللون هذا. الا خلينا غير بالماء وسميتو كيعطينا داك اللون اللي تيكون ناصح بزاف. دابا انا زدتو هذا باش كيعطيني هكا اللون ديال قهوه وحليب، كيعطيني هذا اللون ديال البيج، كيجي مزيان حتى هو في الديكور. شو الكراميل ديالنا كيفاش كيجي. حنا باقا رادينو فوق البوطه، حنا غنطفيو عليه دابا. زدنا عليه الزبده صافي وغادي نفرغوه في شي حاجه فاش غادي يبرد، باش غادي يولي خط واحد. ملي كنهزوه كيبان لكم خط واحد كيتعلق، كيجي معلق. هذه هي الطريقه ديال الكراميل ديالنا. كيف ما قلت لكم انا تقدروا تكتفوا غير بالماء والسكر والزبده. انا زدت غير ديك 200 غرام ديال الشوكولا بلون لان ما دايرهش فيه الحليب، بغيت باش يعجيني داك المذاق ديال الحليب. ما بغيتوش ديروا تقدروا ديروا عوض الماء ديروا الحليب، عوض الماء ديروا بلا ما ديروا الشوكولا ديروا السكر والحليب صافي. وكتزيدوا عليه ديك المعلقه الكبيره ديال الزبده باش ما كيجيش قاصح، كيجي هكا لين. صافي هنا غادي ناخذ الحليب ديالنا هو بارد، نسيطرو ديال الحليب ديالنا بارد. صافي كنزيدو عليه لا كريم شونتي ديالنا، نزيدو عليه دوك لو 2 ساشي ديال الفاني. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل لا كريم ديالي وتوجد ليا، وغادي تبقاو معايا تنتلاقاو من بعد. هو لا كلاص ديالنا دابا هي، وبعد ما طلعناه حنا عليه ديك الطريفات ديال الشوكولا. دابا غادي نديروه في المول ديالنا. كديروا في المول اللي بغيتو، اللي عندكم متواجد في الدار. كديروا ليه غير بابي سولوفان، كتفرشوه ليه من الداخل مزيان صافي، وكتصبوا هذا الكلاص ديالكم ونديروه في المجمد. ان شاء الله غنتلاقاو من بعد ما نوجدوا ليله بجوج. هذا ديال الشوكولا وديال الفانيا راه غادي نديروا فيه ديك النوكا، غنقطعوها غنديروها فيه من الداخل صافي، وغادي نديروهم يديروا في الكونجيلاتور. غنخليهم 8 سوايع ولا ليله كامله حتى لغد باش وجدنا لا كلاص ديالنا، وغادي تشوفوا ان شاء الله. ان شاء الله ما لان لا كلاص ما توجدنا حتى لغدا الصباح. دونك غدا الصباح هذا غادي نوجدوا لكم، نوريكم طريقه التحضير وطريقه التقديم النهائي ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال لا كلاص ديالنا اللي هو بالشوكولا. حنا فرغناه في الكويسات صافي. الاخر درنا الفاني اللي درناه في المول واحد. بقى لي غنقول لكم بالصحه والراحه.